صبنت الطابي نتاعي برا، درتو برا وقلعت الربيع برا. راني كنسبنو. شوف الحياة كي دايرة. كنسبن الطابي نتاعي برا، قلعت كاع، درت الميناج طوال داغينيي الباب جاري، شطبت وقلعت الربيع. قلعت الربيع من هنا. دابا راني كنسبن الطابي نتاعي، كنسبنو. درتو هنا كنسبنو اخوتي، كنسبن الطابي نتاعي باش هكا نديرو. درتو هنا راني كنسبنو. انا كنسبن الطابي نتاعي اخوتي، نشارك معكم هاد التصوير كنديرو. فوالا فوالا الطابي نتاعي تسبن. اللي عايش برا، اللي عايش في الأوروب، خص يكون قوي، خص يكون قوي يا اخوتي، خص يكون قوي. اللي عايش في الأوروب خص يكون قوي، خص يكون قوي بزاف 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 بزاف. يدير ماشي حنا عايشين في الأوروب وحنا نتكلوا على الكلاس والنعاس والفلوس يدخلون بلا خدمه. هاد الطابي باش نعطيه الدكريساج يسبنوا لي 20 اورو ولا 25 اورو 50 اورو، كنغسلوه خوتي بيدي. فوالا نصبن. فوالا انا كنصبن الطابي نتاعي. ها هو كنمشي نجيب، قلعت الربيع من هنا كلشي باش جيراننا موالين البلاد يقولوا هادو راهم بغاو يخدموا. هاد الطابي نتاعي خوتي سبنتو. ها هو غادي نشرو هاد الطابي نتاعي. دابا نمشي نجيب الماء. فوالا فوالا كنشد الماء بالسطل بحال البلاد. ما كاينش الفراق. اللي قال لكم الفرق كاين لوروب والمغرب، ما كاينش الفرق، غير المغرب. تنوض تعيط على واحد السيده دير لها 30 اورو ولا تصبن لك من هنا خص تعري على كتافك. انا تاني جي سوي كونتر اللي كيشد العيالات في المغرب والبنات اللي عندهم كنزه، والمراه اللي عندها 5 تاع الدراري اخوتي في المغرب اللي كتخدم كاع النهار، كيعطيو لها 200 درهم ولا عطاوها لها، وداك 200 درهم اش يدير لها من الصباح حتى العشيه من التحت 5 ايطاج. ومنين نديرو ان ميناج فوق بروميير ايطاج، دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام، المراه راها جالسه ولا قالوا لها كلسي تغداي هما راهم مزيانين. موا سوي كونتر. انا المراه ولا جيت من فرنسا ندير المراه تخدم عندي، نعطي لها لو بري ديسي، ما نعطي لها لو بري اللي كنعطيه هنا المراه باش كتخدم. مو نعطي لها 10000 ريال في النهار. شنو هي 50 اورو مولين الغبره اللي كيخدموا عندهم. والمراه كتحزم الحزامه ب5 منايل و5 منايل. كتجيب المراه كتخدم عندها الميناج كتعطي لها 200 درهم في النهار. مزيان تبارك الله عليهم. فين غادي يدفنوا؟ ايوا نقصي شويه من داك التكشيطات لاله مولاتي، خلصي المراه خلصيها. فوالا وانا كنغسل راسي اخوتي. انا منين كنجي كنعاود لكم المغرب ما كناكلش العرق نتاع العيالات، كنخلصهم كنعطي لهم. ها هما اخوتي، ها هو ها الطابي راني سبنتو.
غادي نلون هنا هكا، غادي نخليه يكتر، غادي نوقفو هنا، غادي نوقفو ونزل عليه ولا تحت الشتا عليه، وحنا كملنا. دابا غادي نديرو هنا، شوف غادي نديرو هنا، غادي نزل عليه الماء من برا نتاقه، نزل عليه الماء من الداخل ونصب الطابي نتاعي. وعدنا هذا النهار الشمس غادي يبس. فين ساكنين حنا هنا؟ Il faudra enfiler votre imperméable quant aux rafales de vent. Elles n'auront de cesse de souffler toute la journée entre 50 et 70 km/h. دابا غادي نحل خوتي، غادي نطلق الماء، غادي نحل الطاقة، غادي نحل الطاقة هي، ها هو نحل الطاقة، شوفوا ها غادي نحل الطاقة ونزل الماء على الطابي نتاعي، ها هو شلتو ها. ها هو الطابي كنزل عليه الماء ود الجبال باش هذاك الريحه نتاع الكراج اللي كان فيها تمشي له. ها هو ولا بغيتو تصبروا الطابيات نتاعهم ما كاين علاش حتى ديوهم اللي ساكن برا. انا الحمد لله كنذبح الدجاج وكنصبن حمد الله وشكرتوه. فوالا دابا ها شلتو، ها دابا زلعت عليه الدجاج. فوالا الطابي نتاعي تصبن. دابا غادي ندير الميناج، نوري لكم الميناج اللي كندير ماشي حتى نعمر الماء. ها هو الميناج. Sortez vos agendas, c'est l'heure de quoi de neuf. Au programme cette semaine, la joyeuse bande du sentier avec la vérité sigement les débuts. Le film féministe et revanchard emmené par Jennifer Lopez, Queens. Le show survitaminé de ندير البوشو من هذا، ندير البوشو من هذا وانا نجي. Et enfin la tournée explosive d'Ed Pokora. Patrick, Yvan, Dov et Serge, le groupe de séparades déjantés, nous font vibrer au rythme de leur jeunesse dans la vérité sigement les débuts. Graphie et sérieux. Le bonheur que tu n'as pas inventé. C'est pas facile, mais je m'approche. Il y a F à philosophie. Bien sûr qu'il y a un F. نوريكم كيفاش كان Une voix insolente, des histoires ها الشفاه هلا. انا غادي نوريكم de préquels et désopilant. Je vais pas payer ces pénalités de retard. Elle ou ta cheveux, montrez-moi comment ça marche. Il y a 10 jours de retard. Et alors, tu serais à la poste? La bande du sentier vous donne rendez-vous dans La vérité sigement les débuts à partir du 16 octobre au cinéma. كلشي كيدير عارف كيدير الميناج بصح De stripteaseuses ما خصكمش تسخنوا الماء بزاف كل يوم. هذا الجفاف هذا طري ود الجبل، هذا الجفاف هذا ديروا هكا ودوزوا في الصاله. met en avant le girl power de certaines stripteaseuses bien décidées à prendre leur revanche sur les voleurs en col blanc de Wall Street. Quand j'étais petite, je voulais travailler avec les animaux. C'est un peu ce que je fais. Inspiré d'une histoire vraie et avec un casting